قام بتسجيلها والتأليف بينها محمد بن أحمد أبو ليلى الأثري، كان الله له وعفى عنه. وسلم عن دخول الأرض التي بها الطاعون. نعم. وكيف نوفق بين هذا النهي وبين حديثه صلى الله عليه وسلم لا عدوى ولا طيرة؟ إيش معنى لا عدوى فيما أنت تفهم؟ لا عدوى أن يكون رجلا أو شخصا سليما يعدى من مريض، هذه مشهور عنها. هاي العدوى منفية مش موجودة، هكذا فهمنا من الحديث. سؤالك هلا أنا بعكس عليك، لكن ليش الرسول قال إذا سمعتم بالطاعون في أرض فلا تدخلوها ما دام ما في عدوى؟ ليش قال؟ اللي مشان هيك أنا عملتها لك. يفهم من الحديث هذا أنه يوجد عدوى. في عدوى فعلا. نعم. هو في عدوى ولا يمكن إنكارها. نعم. أنت العدوى بتشوفها بعينك، يعني هي ما بدها نص إيمان بالغيب، لا هذا بتشوفه بعينك. حط البيضة الفاسدة بين البيضات السليمة، بعد كم يوم تسري عدوى الفاسدة إلى السليمة. حط البصل المعسلة بين البصلات الجديدة، بعد كم يوم تفسد، صح ولا لا؟ هي عدوى. كذلك خذ عدوى من نوع ثاني، حط الشاب الصالح بين شباب طالحين، بعد مدة بصير واحد مثل حكايتهم، هي عدوى. فالعدوى متعددة الأشكال والأنماط. العدوى التي نفاها الرسول عليه السلام غير هي التي تتبادر إلى بعض الأذهان. وتمام الحديث ينبه المتأمل في سياق الحديث. تذكرون لعله أنه لما قال الرسول عليه السلام لا عدوى ولا طيرة ولا هامل ولا صفر ولا غول، قال أعرابي يا رسول الله إنا نرى الجمل الأجرب يدخل بين الجمال السليمة فيعديها. قال فمن أعدى الأول؟ فنحن هنا لم نأخذ تنبيه أول، أنه لما الأعرابي قال نرى بأعيننا مثل ما قلت أنا عن البيض والبصل آنفا، هو هذا البدوي بيقول منشوف الجمل الأجرب بيدخل بين الجمال السليمة الجميلة هل وبرها مثل الحرير إلى آخره، وإذا بها الجمال تصبح جرباني. شلون أنت عم تقول لا عدوى؟ كأنه لسان حال البدوي هذا بيقول يا رسول الله أنت عم تنبينا عن شيء يخالف ما نراه بأعيننا. ما قال له الرسول أنت غلطان، أقره. هون بقى التنبيه الأول، ما قال له أنت غلطان أنت وأمان، لا ما في عدوى، وإنما قال له فمن أعدى الأول. فإذا ضممنا جواب الرسول على تقرير الأعرابي لما يراه بعينه نخرج بنتيجة عدويان، عدوى مقررة وعدوى منفية. العدوى المقررة هي بمشيئة الله بدليل قوله فمن أعدى الأول. العدوى المنفية هي أشبه ما يكون معروف اليوم عند أطباء، حتى بعض المسلمين غفلوا عن قول عليه السلام من أعدى الأول، ولذلك فهم والطبيعيون والكفار سواء بيأخذوا احتياطات دقيقة وشديدة جدا حتى لا يصابوا بالعدوى. بتشوفوه مثلا أي مريض دخل عندهم بيروح بيغسل إيديه بسبيترو خشية أن يكون إيش إجته عدوى، وبعدين بيغسل بالصابون إلى آخره. ما بيلاحظوا أن العدوى التي تتعدى إلى السليم هي
بتقدير الله عز وجل ومشيئته. فإذا عدوى منفية هي التي كان يؤمن بها الجاهلية، يعني لا يلاحظون أن هذا الجمل الأجرب لما خالط الجمال السليمة مش هو طبيعة، وإنما هي الإرادة الإلهية. ولذلك فلا منافاة بين هذا الحديث وحديث الطاعون، كما أنه لا منافاة بين هذا الحديث وبين قوله عليه السلام لذاك الرجل المجذوم الذي كان بيده داء الجذام، جاء ليبايعه عليه الصلاة والسلام فقال له ارجع فإنا قد بايعناك. فإذا هذا فيه إقرار أيضا للعدوى. أظن وضح لك إيش معنى العدوى وفيك بارك. يلا قبل ما يجيك واحد ثاني عليك ومستناك.